عن أم خالد بنت خالد رضي الله عنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثياب فيها خميصة سوداء، فقال: من ترون نكسوها هذه الخميصة؟ فأسكت القوم. قال: ايتوني بأم خالد. فأتي بي النبي صلى الله عليه وسلم فألبسنيها بيده، فجعل ينظر إلى علم الخميصة ويشير بيده إلي ويقول: يا أم خالد هذا سنى، يا أم خالد هذا سنى. رواه البخاري. والسنى بلسان الحبشية الحسن. وكانت الطفلة الصغيرة أم خالد مع أهلها في هجرة الحبشة، فلذلك داعبها النبي صلى الله عليه وسلم بلهجة أهل الحبشة التي تفهمها. برنامج أكاديمية زاد، علم يزداد.